مرحبا بكم في زفيرة كوزين باتيسري. الوغ ان شاء الله اليوم حنوسو وصفة جديدة وبنينة. هنا باش نقدم لكم الوصفة هذه عبارة عن حساء اون سوب. لا سوب هذه الاسم تاعها سي لا سوب دوتون، حساء الخريف، ولا لا سوب دوكتوبر. فوالا سي لا ميم شوز، ولا حساء اكتوبر. لا سوب هذه شويه بون دي با متميزه، مي كاسكلا عندنا هنايا الكابويا. جينا 1 كيلو من الكابويا. عندي هنايا اوسي كيلو تاع البطاطا، عندي بصله 3 حبات زروديه، جي اوسي اون بو دو كريم فريش، اي بيان سور هنايا عندي جوز الطيب، عندي شويه ملح وشويه فلفل كحل. Alors, عندي un potiron d'1 kilogramme, 1 kg de pommes de terre, 3 carottes, un oignon, une boîte de crème fraîche et des épices. بسم الله على بركة الله. بسم الله. قلت الكابويا تاعي البوتيرون فوالا قطعتهم هنايا اون بتي دي هكذايا. فوالا. انا نقطع البطاطا، نجيب مارميت. بسم الله. نحط هنايا. دابا نحط هدايا. قلت البوتيرون تاعنا حطيناه. بسم الله. هي الكابويا. فوالا. نزيد نحط البطاطا، البصل اي لي كاروت. قلت حطيت دابا لي بوتيرون، الكابويا، لا بوم دو تير، لونيون اي لي كاروت، نحطهم كامل كيف. بسم الله. نقطعهم كاع هكذا غروسييرمون نورمال هكذا. هكذايا. نزيدو سي هذيك البطاطا نقطعها كاع عندها لابطه. فوالا. قلت لا سوب هادي فرانشمون لي مانيفيك، سورتو لي زونفون تاعنا كي ما يحبوش الكابويا، مي نقدروا نخلوهم هكذا نوصلهم اون سوب كيما هادي. وبيان سور كيما دوكا نقصت الحراره لا شالور بيان سور سا بيسي. بيان سور انا فصل الخريف دخلت هذيك البروده هذيك، لازم دوكا حاجه سخونه. دونك انا جي بونسي دو فير اون بتيت سوب هكذا، وهذه اللي بون قلت اسمها حساء الخريف ولا هي سوب دوتون، هي عندها دو نون. فوالا. دونك جو تيرمين ما كاروت aussi باش هكا شغل كلش كونسيامون. فوالا. هنا هاكو كيما راكم تشوفوا هنا انا قطعت كلش كونسيامون، معناتها قطعت كلش كبير هكذايا. نخلطهم كاع هكذايا. دوك نواسيلهم. كاين هنايا كي يحب يواسي الزيت يدير، كي يحب يدير لو بور يواسي. هنا جو في نحط فير ان فيلي دو لويل دوليف، زيت زيتون. فوالا هكذايا كاش نص كاس هكذا لويل دوليف اي زيت زيتون. بيان سور نحط شويه ملح هنا. بسم الله. الملح بيان سور كون فو فولي. هنايا تانيت شويه فلفل كحل، منكتروش، جوست ان تي بو. اي سيرتو في هاد لا روسيت سي فو بلي لازم تكون جوز طيب لا دوا ميوسكاد. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا قلت درت لي سيبيس، نعاود درت الوغ ان فيلي دو لويل دوليف وهو لو زيت زيتون، درت لو سيل، الملح، لو بوافر نوار ولا بلون واش عندكم نتوما، فلفل الكحل ولا البيض كيف. عندي انا هذه دوك كسرتها، هاهي هذه البنه ما نكترش بيان سور. بسم الله. لا نوع المسكات، جوز الطيب. فوالا هكذايا. نحط بيان سور لا كريم فريش. هنا جوست اون كويير برك هكذا دو كريم فريش، جوست اون كويير سي تو، باسكو ابخي ان شاء الله اون فا لا ميكسي بها، نسحقوها توتالور ان شاء الله. انا دوكا هنايا نحط كاع هادوما، نخلط دابا كاع دي زانغريديون لي واسيتهم، لونيون تو سكو جينا في لا ميرميت تاعي. في القدره هكذايا نحطهم يتقلاو لي شويه. بيان سور الماء نحط تانيك نص كاس ما هنايا معنا.
يتقلى عليه كلش، نخلط هكذا. فوالا ما شاء الله ديجا راهي كاينه رائحه، ريحه جميله مانيفيك. قلت هنا نزيد كاش نص كاس حتى كاس ما سخونه، نحتاجو نقلاو ليه كاع هاد المقادير اللي وصلنا مع دي زانغريديون كامل. فوالا انا نغلق عليه ان تي بو لو طون ندير كاس ما. الخضره ديالي هنا كيما راكم تشوفوا مازال ما حطيتلهاش انا الماء، شوف كيفاش هبدات تذوب الجوز تتقلى دابا. فوالا باش تجينا بنينه تطلق كاع هذيك لي زاربي تاعها. فوالا هكذا بيان سور نغطي عليها، نزيد لها ان تي بو باش نحط لها الماء هذاك. نعاودو فوق لا دوزيام فوا. على فوق لا دوزيام روسيت هنايا كما كتشوفوا هاد المقادير ما شاء الله حنوسي ان كروك مسيو تري فاسيل سهل وبسيط جوست افيك دو بان. هنا اللي عندي في الدار با لا بين داشتي هذاك لو بان دومي ولا باش نحضروه، بغيت نعطيكم لي زاسيوس صغيره اللي نحسو بها. يلا بسم الله. عندي قبل الخبز هذا ديالي، هاد لو بان دا باغيت انا حطيته او كونجيلاسيون، نحيتو دوكا واش نقطعهم لكم بتي ترونش. عندي هنايا زوج سنينات الثوم، عندي لا كريم فريش، جي اوسي لو رابي لو فرomاج بيان نتوما واش تقدروا تشرو كون فولي واش تحبوا. هنا برك لا كريم فريش اللي تحب تعود لا كريم فريش بزيت زيتون ماشي مشكل، صافي الثوم تحكها في الوسمو مع زيت زيتون يجي اوسي بنين، والفرomاج من الفوق اللي حبت دير لا كريم فريش سي اوسي بون. الوغ كروك مسيو هذا واسيتو اليوم بيان سور باش نقدموه مع هاد لا سوب تاعنا، لا سوب دوكتوبر اللي قلت لكم. لا سوب دوكتوبر كانت تري بون، الريحه تاعها دايره حالها هنا في لاكوزين. يلا نبداو. نعملوا لي لا كوكوط ديالي. ولا لا ما شاء الله انا نحس بلي تحتاج الماء، الوغ قلت ندير لها كاس. فوالا راني درت لها كاس وصفه تاع الماء يلحق حتى اليدين هنايا. بيان تشوفوا بلي راهي هكذا جوست اغا. دوكا نخلوها تتواسى شويه ونحو. بعد ما راهي تغلى نزيد لها شويه ماء. هنا درت لها كاس ماء، كاس ونص ماء، نزيد لها جوست ان بتي بو. فوالا هكذايا جوست نحلها كان بتي بو. بسم الله هكذا بالعقل. هنا دونك هنايا نغطي عليها حتى وين نطيب لنا سوا ونعاودو لولو. لو بان تاعي انا سخنا كوتو هكذا على النشار. بسم الله نقطعوه هكذا اون بيي. هذا اللي راني نحيه باش يجيني شباب. فوالا ميم هذا ميم كي يجي انا نبيتي ولا نحضروه سي بريزونطابل كوم اون اونطري. فوالا هادو نحيوه ماشي مشكل. انا حبيت تشوفوا برك كيفاش قطعتهم. هكذايا دونك هكذايا. الوغ الثوم هذيك جلي غابي دوك نشوفوا كيفاش نواسي. فوالا هنا ناخذ ان بو دو كريم ونحط داخل الثوم. فوالا كيما راهم هنايا دوكا هكذايا نحطهم دون ان بلاطو. دون ان بلاطو ان شاء الله باش ندخلوهم داخل الفور. جعلوهم بيان سور من فوق باش يتحمروا مليح ويجوا مهيلين ومقرمشين ترو كروستيون، ونقدموهم ان شاء الله مع العسل تاعنا. ما شاء الله راهي طابت. راكم تشوفوا الفوار هذا كيفاش. فوالا الوغ هنا نحط ان بو الفرomاج. هنايا قلت هنايا نسحق شويه هنا وميم طون في كروك مسيو نزيد لا كريم تاعنا لو فرomاج. هنا غابي شويه نحط بسم الله دو غروس كويير هنايا دو كريم فريش زوج كبار لازم. فوالا هكذايا باش هنا جو في ميكسي دو غروس كويير. فوالا دونك جو في ميكسي بسم الله. الوغ انا نميكسيها هنايا سيغ. شوفوا كيفاش جاتنا. فوالا خاطره سي كوم ان فولوتي جاتنا كوم ان فولوتي. الوغ هنا اللي يحب يزيد لها الماء
يزيد لها ماشي مشكل، اللي يحب يخليها هكذا خطره يخليها. انا نزيد لها يا ربي نص كاس، فوالا نص كاس ماء سخون، كل واحد كيفاش يحبها بيان سور. ونعاودو بكم مرة تانية. ولا طبق التقديم ديالي لا سوب دكتوبر ولا لا سوب دوتون حسب الخريف، ولا يقولوا تانيك حسب اكتوبر، وانا من محبين شهر اكتوبر. كما قلت لاطفالنا ان شاء الله تعجبهم هاد لا سوب ممرك، ما تعجبهمش الكابولا ولا بوتيرون، مي بهاد لا غوسيت هذه ان شاء الله تعجبهم. هي فرانشمون بدنا ولا كما قلت لو بان ديالي او هنايا اللي حطيته بالفرomage بيان سور الي فريمون كروسيون. نقول لكم صحتكم et à la prochaine recette ان شاء الله. N'oubliez pas de partager et de mettre j'aime. السلام عليكم.